وهلا يا رمانه هلا يمه من هي الزعلانه هلا يمه ريهام الزعلانه اكيد يمه ضاعوا 20 ساعه طبعا يمه جيت احاكيها هلا يمه فتح الباب يا قلبي ما افتحها فتح الباب يا عمري ما افتحها فتح الباب رهومه ما افتحها فتح الباب يا بومه حسن حليمة أنا آسف أنا أعتذر أنا بعد ما أسويها غسان اني تعيط علي حبيبتي غسان اني تصيح علي بس اسمعيني غسان اني تصرخ بوجهي ريهام نسيتي بعد وحدة شنو هي؟ غسان أنا ترفع صوتك علي اي صدق غسان اني ترفع صوتك علي حبيبتي دي تعال هسه دا فهمش دي كافي ريهام يعني انت همي انا مرات شنو يعني ايش تقصد؟ يعني انت اسئلتك مستفزه، ذاك اليوم تقولي لي ليش تتاخر بالحمام، يعني بشرفك هذا سؤال، وين الخصوصيه؟ ماكو اي خصوصيه بيناتنا، افتهمت لو لا؟ افتهمت واكرر اسفي بعد ما صيح عليك، هسه شريد منك بس تغمضي لي عيونك شويه حتى اشوفك جايب لك. شلون اغمض وشلون اشوف؟ باعي وترتيني صدق، شلون تغمضين وتشوفين شلون؟ باعي هذا التوتر، قصدي غمض عيونك وحس بالعشرة انا جايب لك هديه. 1 ما مغمضه والله مغمضه 1 4 افتح هسه الاثنين والثلاثه طايحات، بس اكو فرق بين الاربعه والعشره، 6 ارقام يا ريهام. يلا 5 6 8 9 10 افتح فتحي شنو هاي السيارة مال جهال؟ السيارة ما جهال شنو؟ بابا هاي كويا الخادمة اليابانية. الله هاي مكنسة حبيبي؟ ومو اي مكنسة. ايه هاي الطير. مكنسة؟ هاي جابك هنا. جابني هنا شنو؟ وانت من اشتريتني لحد الان شامرني بهاي الزاويه. المهم حبيبتي رهومة، هاي المكنسة الفرج مالتها دائرية، يعني تبل على الوسخ بلع، ومن تغسل لك الزولية شو تسوي وياها؟ تجففها بنفس الوقت. وترضع لك الجهال هم اذا تريدين. معقولة؟ شلون ترفع الجهال؟ لك بابا خيولي هذول اعداء النجاح، هاي المكنسة تغار من هاي المكنسة، لين بعد ما تقدر تقدم شيء. خلت فيتكم عاد ما تتوسخ الطرمه. صدق حبيبي لعد شلون من تتوسخ الطرمة؟ حبيبتي بس تبدلين هاي القطعة وتطلعين للطرمة. صدق؟ طبعا. هذا البيت بعد ما يتحملنا اثنيننا. لو اني لو كويا. لا مكناسة، البيت بيتك، يعني مو اذا جبنا مكنسة جديدة. من شو وقت انت اشتريتني؟ من تزوجت؟ من ذاك الوقت لهذا الوقت خليت قبغ يعبر من جوايا؟ لا. خليت كاغد او تراب بزاويه من زوايا البيت؟ لا. وانت من جلفتي بي الحائط النثر مو طلعتي الماء؟ اي صراحة خلاه ينمع. وانت من حكيت راسي بالتبليط حكيت وياك؟ لا. لك انا حتى سيارته غاسلها. على طار السيارة ما حكيت لك، هذا الخرطوم ياكل الداخل مال السيارة اكل، يفتر ويغسل ويسحب. بالعافيه عليكم لا عاد، بس دير بالكم لا يطلبوها منكم. لا هاي لو تنقلب الدنيا ما انطيها. انا هم هيج قلت عليها ونسيتني يمه بعلاء 3 اشهر. هي انت كنت ما تسوى. ما اسوى؟ طبعا لا ازعل ويا ابو علاء على مود 1500. الله يرحم، كنت تغسلون الزوليه بالصابون. هاي قبل، هسه الخدامة اليابانية ما تخليك تحيرين بأي شيء، تشوفين هذا الحوض تحطين بيه مي ومنظفات وتروحين تنامين. مره مرتك كانت تنظف بيها السقف او اخر خيوط مال العناكب. هسه تتعايرن بمرتي لو بالعناكب. صدق حبيبي خيوط العناكب شلون؟ اقولها تغسل الزولية وتجففها بنفس الوقت، تقول لي خيوط العناكب. لا عاد انا اروح اشوف لي اسواق، اشوف لي حلاق يستخدمني يوميا. لا لا مكناسة لا مكناسة لا مكناسة لا